اسمي ريم بالحسن، تلميذة بالمعهد النموذجي بقفصة، ثالثة علوم. اليوم حبينا نحتفلوا باليوم الوطني للغة الإسبانية، هو يوم معناها يحتفلوا به في تونس الكل. أول مرة معناها التجربة هذه تصير. كتلامذة معناها ثالثة علوم وباك حبينا نعملوا حاجة مزيانة. طيبنا برشا أكلات إسبانية كما التورتية والباية، اليوم كانوا بنان برشا ونالوا استحسان التلامذة الأخرين. حبينا معناها كما تشوف عملنا هكا salle espagnole وجونا كل مزيان. بعد خرجنا عملنا عندنا des talents هكا يعزفوا على الجيتار، شو عملنا Spanish guitar، الناس الكل تفاعلوا معاهم، déjà شفت كيفاش كانوا يرقصوا. من بعد فما compétition هذه على ال culture نتاع معناها espagnole. شكرا، يعطيك الصحة.